بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. في بني سعد هل سنوجه اسمه يا إن من عادة كان من عادة العرب عربت عادة لقن كذا وحاكم ذها أن يلتمسوا إن يطلبان يراديان المراضع هوين وحن هوين نوجي يراديان لمواليدهم عيال كوذا يرقركا مراضع سو في البوادي باديها كسون باديها جو أما في البوادي باديها وطلبان إبعادا فجين درتت اللهم الماء كفجين أيان عن أمراض الحواضر مقالوين كجروين كذا حتى تشتد سيوات كاتا أعصابهم سيده ذراي سيوات كادان يولي يتقنوا عيالك سيو سوان اللسان العربية اللغة العربية في مهد ضربته لحدنا وسوان وقدر الله إلهي وحو قدري أن جاءت إليت من نسوة هوين ومن بني سعد من بكر بن هوازن كمذا وإن كاسوا يظلمن الهادنا الرضعاء الملا النوجية فعرض النبي صلى الله عليه وسلم نبي الله بندق عليهن هوين كركض الله بندق كلنا دمانتود فأبين ويديذين أن يرضعنه إني نوجيان لأجل يتمها أقونت نمديس درتت بيوديذين ولم تجد مينهل إحدى النسوة هوينك مدود وهي هوين تاس حليمة بنت أبي ذؤيب ويه رضيعا عنه لنوجي مينهل فأخذته ويسوق عادتي النبي صلى الله عليه وسلم وحظيت ويكون نفستي به النبي حظوة كديفسي اقتبض أي مجرتين لها أيضا بقى الله آخرون هوين كويك لأي مجرتين وحاوي عنقان أغونك علماك لأبي لهايين أبود بامركة دي خلقو قبضان أي عنقان نوجسة حقو مارتي العقي وحبا لسينا أي وحاصواري هوين كلا ضد بيهلين أي نوجيان هل كان عنقان صهري هوين إذان وصهرتي وين إذا المركب حيتي وحاسقنا نصيب سنة يا أقول كان يركع واسم أبي ذؤيب مقعيس والد حليمة والد كذا عبد الله بن الحارث بالدها واسم زوجها نين كذا مقعيسنا الحارث بن عبد العزى بالدها وكلاهما والد كدلي نين كذا من سعد بن بكر بن هوازن بكم ذا واسقلوا حودا يسدوين وأولاد الحارث وأولاد الحارث بن عبد العزى أولاد ديسة إخوته نبي ولاليس صلى الله عليه وسلم من الرضاعة النجمة ولا لكم قراء هم أيغو عبد الله وأنيسة وجذامة وي سدهداس وهي أيضو جذامة الشيماء وشيماء بالها لقم وانا نيس غلب كحقبة على اسمها مقعد جدامى لجري لكن شيماء باللبحي وكانت وحيد تحضن تيدق ليس رسول الله صلى الله عليه وسلم كان من عادة العرب عربت عادة وحاكم ذها أن يلتمسوا إلى راديان يضلبان المراضع هوين نوجيا لمواليدهم يالكوذا يريركا في البوادي باديان يوغر راديان إبعادا فقين درتت لهم عيالك يكفقين أيان عن أمراض الحواضر مقالوين جروين كود مقالة واسك جربدان تاي حتى تشتد إلهي كات أما سيوات كاتو أعصابهم سيده جيركودو بانا لغا وداي يولي يتقنوا سيو سوان اللسان العربية اللغة العربية
في مهدم ضربته دحدنا يوسوان ضربته على ولا جوش عيال كيرك لودغ وقدر الله إلهي وحو قدري أن جاءت إليت من نسوة هوين أو من بني سعد بن بكر بن هوازن كمذا يظلمن أيها هوينكو يظلمن هذين أيها الرضعاء الملا النوجية المانا دي العقبة الوهلة دقن ويستهد فعرض النبي صلى الله عليه وسلم نبي قال الله بندق عليهن وينك الدشوذ كلنا دمانتو فأبين ويديدين أن يرضعنه إني نوجيان لأجل يتمه أغونت النمذي استرتد بيوديدين ولم تجد مين هلين إحدى النسوة هوينك مدود وهي هوينتاس حليمة بنت أبي ذؤيب ويه رضيعا عنه لنوجيمين هلين فأخذت النبي قاضتي صلى الله عليه وآله وسلم وحظيت ويكون نفستي به النبي حظوة كن نفسي اقتبض أي مجرتين لها يذبا الآخرون كوي كلا واسم أبي ذؤيب نكلا مقع عيسى وارد حليمة وارد كذا عبد الله بن الحارث ويه واسم زوجها نكذا مقع عيسى الحارث بن عبد العزى ويه وكلاهما لبذو ذبا من سعد بن بكر بن هوازن بكم ذا هايين أولاد الحارث حارث بن عبد العزى أولاديسه إخوته النبي ولاله أهوى ديكرته صلى الله عليه وسلم من رضاعة الأمة ولا لك لا هي أساسنا وديكرته هم أيغو عبد الله وأنيسة وجذامة ديكنا وعديكرته وأولاد الحارث بن عبد العزى أولاد الحارث بن عبد العزى إخوته النبي ولاله صلى الله عليه وسلم من رضاعة الأمة ولا لك لا هم كوايغا عبد الله وأنيسة وجذامة سدح ذاس وهي جذامة الشيماء لقم ونانيس غلب كحقبة على اسمها مقعدة وكانت وحيهي شيماء ومقعد جذيمة الذي جري تحضن طير قال سيد رسول الله صلى الله عليه وسلم والنبي مارت لبت كويس بركات في بيت الرضاعة بركوين وقري محانكو النجمة كسوغان وقد درت البركات بركوين كبا ضررتي على لهذا البيت قري عنو كانه الكسكور كيسيكو ضررتي كسوش منتي مدة وجوده نبي جويتان كيس وقت جيدي صلى الله عليه وسلم بينهم ريد بني سعد دحدود وجوغي بينهم يعني أهل بيت دحدود وجوغي ومما روي وحلوري وحاكمده ومن هذه البركات بركوين كان كمذا أن حليمة بنت أبي ذؤيب لما جاءت إلى مكة يتمت كانت الأيام أيامها وحيهيد أيام جدب أبار أيام هدي وقحط أبار جدب وغليل لكن أبار ويوم أبار تهد الصومر كلهم وكانت معها للجرن كذا وحاها وللسعودي قبل حليم بنت أبي ذؤيب التان دمير لدقة كانت أبدا دابد مد أو الصعود حن دابد مد أو ضاهد بدن أو في الركب السفر كقصوان مشين حق صعودك لأجل الضعف تبردر درتد يولها زال ويدنمو وكانت معها قبل للجيران كذا وحايدة يودتي ناقة هل لا تدر عن ديقين بقدرة لبعضهم من لمن عاناه وكان الله وحاوها أيضا إلهي ولد ويل صغير يريبكي أو يصرخ قيليو طول الليل هبين كيودان لأجل الجوع قاجة درت الله قيليو لا ينام عن سيحنين ولا يترك عن كتغين أبوه الذي سابه ينامان لبدا أبها السحذين فلما جاءت مركي تمت حليمة بالنبي مركي لا تمت صلى الله عليه وسلم إلى رحلها ماشي دقنيدو alaabteeda u taalay oo wadactu nabiga ay dhigtay fi xijriha dhabteeda aqbala waxa soo qaabilay calayhi nabiga dushiisa sallallahu alayhi wasallam thadiyaha labadeeda naas baa soo qaabilay bima shaa wuxuu doono ayay la soo qaabileen oo min lamanin caana bashariba waa cabay nabi hatta rawi ilaa wabxay
وشرب معه وحال لعب ابنها ويل كذا الصغير يرى وناصيب الضوء مري أما ولعب مركز كم الناس بنوجي حتى روي إلى السجن وبحي ويل كلا ثم مركز كذب نعمال لبدو واسكس سحدين وقام زوجان كذب استاجي إلى الناقة هش حق يدو استاجي ووجد هش وحوه لي حافلا أيضا مد بوحدة باللبن عانك بوحدة فحلب وول لسمينا حق يدو وحكاليسي ما وحي انتهيا أي جارين لبدي والد بشرب عبدي سيعبين أي لجارين ريا وبحسنان وشبعا دركسنان ثم مركز كدي باطا ويبريين بخير ليلة أبين مدعو خير بدن بيبريين ولما خرجا مركز بحين راجعين وقال بنايا أيغا إلى بادية بني سعد بني سعد قبيل لها بادية دقناين كل كيوسي لا بنايين ركبت حليمة وحيفو شيء تلك اللاتانا دميرتا سوتاسو ديكتا وحملت وحي قادي معها لجيران كذا النبي صلى الله عليه وسلم فأسرعت اللاتانو دميرتي وي دقتي حتى قضعت إلى أقويسي بالركب سفرك ولم يصيع ما أود لحوقها كدب التقيد لقد دبتها شيء من الحمر دميري كمده باشي ولا قال وعيبه دميري كلا كد ليسي ولما قدما مركي قالين في ديارهما دولكودا يدغنايين ديار بني سعد ري بني سعد دارودي مركي غارين وكانت وحينه دولكا يدغنيين اجدب ارض الله الى ارض اسم دو ابارت بدن بي هيدي كانت غنمهما ارغودا وحي هيد تروح تيسو عرودو سو يتعليم ما كركودو كسو عرودو شباعا ايضا دركسن ممتلئات البطون ممتلئات الخواصر كليه ذا ميدي بوحدا بالعلف ولبوح اي لبوحدو وممتلئات الضروع عند ذا كوي بوحانا باللبن عاني لبوحان فكانا وحي هايين حليمين نكيدي يحلباني وما علي هايين ويشربان اسكعب وما يحلب من مال وما يحلب حلب يحلب ويحلب ما يحلب من مالين إنسان قف إنسان قدرت لمن دمع عنا فلم يزالا حليمي ينين كذي كمين الزول يعرفان إن يقرنايان من الله إلى حق سيك قرنايان من الله إلى حق سيك قرنايان زيادة والخير خير حتى اكتملت إلى دم يسترنتي مدة الرضاعة نجمد المدة دي ومضت أي سنتان لبسنا أفر لباتن برد ففضمت وحاق قرسي نبي وناس كقرسي حليمة وقد اشتد سوى النبي قد كادوا وقوي حقوقي في هذه الفترة دان وطن ولا بدا سنة ليش تمرك محاكا دعي وحلا لا يابا كدعي ليش تمرك محاكا دعي وحلا لا يابا إنه نين عادي ماشي أنه كسب بهن ويل عادي يا مشك عداتي وكامر نبي قصة نهدو سوق جاري أركي بيني نبي كيف لا تقال من الدنيا كور قف قصة ولي نبي أركين نبي رمي راعي كور مثال واحد إلهي ما ملك يسوي أضعنا النبي ما نعرف وراقه واحد قريب ما أرجعني بس وإذا ده واحد فصلين وأرجعني ساسا كرمين فسر كله وقال بكين ما نبي عليه الصلاة والسلام ما ماله خير يا أو إيمان عجائب سن كاسة لأن ملاك أصحاب النبي كاسة حيرو محي رمينين ربي قد بيبقى جوجانا كاسة وحيد هنا أنا أو عجائب أنبياء أو عجائب كاسة أنبياء محي إله رمينين والوحي ينزل عليهم وحي قابل كسر دقايق كاسة لأن أنا أو عجائب كاسة لأنك سيد إلهي رسول سيد رمينين نبي قابل لحدنا جوجا dadka waxa ugu cajaa'ib badan uu nabiga xaq rumaynta dad aan nabiga soo gaarin waligood aan arkin oo waraaqa wax ku qoran inta arkaan nabiga rumaynta dadka aad joogo kale ma sahlan marka diin lagu faanaad haysata nabi barakaysan baad haysata kitaab barakaysan baad haysata ilaahay buu yiri kitaab nazzalna ilayka mubaarak wax adduunkan maanta kaaga xiran ma leeyahay qoraxdan soo baxaysa iyo waagan soo bariyayna cimrigu ku xisaabay wax marka bini aadan ka joogo noo hay malaha dawladan waxba noo haynin هذا وحنا هين شركات وحنا هين إلهي قوينا واحد كبسة وحنا هاي وحنا تصالح وقفلا أبارت الله صوم مري
وأدونك من جيس إلى جيس كي توبي صومالي أدونك نوغيا بسي إلهي سبحانه وتعالى مالمي رسول بدل لك إله سوي حمودين هي إلا عابده والله عرر والنبي صلى الله عليه وسلم والله جعله ودين تجوز دماتك هو قبصة حلا يمرك هلو قبصة دين الإسلام تجوز دماتك النبي قاس بركة سنة هل كوجر بركة لور هذه وي أضاد بركة رتدوي واي بركة وارنا يدك في عين واي بركات في بيت الرضاعة وضرت وحاضرتي البركات بركوينك على أهل هذا البيت وريانو كان eelkiisa korkiisa ay ku maaratay yay ku darartay ku shubantay way darartu waa roobka aad ka markuu shumayo kale yursil sama alaykum midraaran oo kale way muddata wujudi nabiyihim nabigooda joogitaankiisi muddadiisi sallallahu alayhi wasallam nabiga muddata wujudi nabiy wujudihi nabiga joogitaankaasi muddadiisi sallallahu alayhi wasallam baynahum dhaxdooda uu joogay وبما روي وحل وري وحاكم من هذه البركات بركوين كانوا تنه ومما وحاكم وحي روي لوري ومن هذه البركات بركوين كانوا تنه أن حليمة قبل حليمة ليرها حليم بنت أبي ذؤيب لما جاءت مكة تمد إلى مكة مجرد مكة كانت الأيام مع الماء وحيهد أيام جدب أبار مع المهدي وقحط النبار واسمت وكانت معها لجرن كذا وحاوي وذتي أتان دمير للدجال دمير تاسو كانت هي أبدا دابة مدو أقول ضاهتان كبضن في الركب السفر كالحديثة مشيا حق صعدك لأجل الضعف درت تبرت أكرنا ما تعاطن الدمير واحد أقول الملا نحنكو إلى عبارت دمير كالضوفارك واسمت يولها زالي ويبني ماذا ضوفار جلو يبالي لنا الله وازداد زوكالات بعد كي سنكره أدبر جل عسيه واي لما يرى بدن بهذا بهلاك سمي سماها وكانت معها لجرن كذا وحايدة يولدتي ناقة هل فتيجي الجمل بالها لا تدر عن ريقين بقدرة لبيع من لبن عانى وكان الله وحوها ولد ويل صغير يبكي ويصرف قيلي طول الليل هبينك يودن طول هبينك ديرك سلام الله هبينك يودن مالك بدل حلي ذا هبل بالنجوي طول النهار مالك يودن طول الليل هبينك يودن قيليو لأجل الجوع قاعد درت الله قيلي الله أكبر لا ينام عن سحنين ولا يترك عن كتين أبوي لبيس أبو ينام مانها سحدينه دي والدك البابا كحن صنايا دي مر علمه بهذان قفكم مسحنايا فلما جاءت حليمة مركا يتمت بالنبي نبي إلى تمت صلى الله عليه وسلم إلى رحلها ماشي دقنت أو وضعته أي نبي لكتي في حجر عدبت هذا أقبل وحصو قابل عليه النبي كركي ستديها لبدا الناس بما شاء وحضان الله سو قابلي ومن لمن عاناه وشرب وعبي حتى روي إلى عقنا ذي إلى وبحيدة في صومال نواح ونكون غناية وشرب معه حال لعب النبي ابن أويل كذا الصغير يرى حتى روي إلى وسين وبحي ثم مركز نعمة واسكسر حدين ما يركض دين رجال واسكسر حنايا وياي ولما ماشي مركب حق كاغ مقدر بركة ماشي سوكش بركة ولي بقول ما ضحك لا يكتمجوي بدوسك يليالي الصراع هذا ما وقام زوجها من كذي بيستاجي إلى الناقة هش حق يدو يستاجي فوجدها هش وحوه لي حافلا أيضا بوحدة إلا بني عانك بوحدة فحلب قول لسمينا حق يدو وحكى لسي ما وح انتهى أي جارين لبدي وارد بشرب عبديسي أي عباين أي كو جارين أما إلا جارين ريا وبحسنان وشبع درك سنان ثم مركز كده باتا وحيب بريان لبدي والد خير ليلة عوامد أو خير كبدن ولما خرجا مركز بحين راجعين والله بنا أيقوا إلى بادية بني سعد في بني سعد بادية والله بنا أيقوا مركز النقدين ركبت حليمة وحيف وشيء تلك الأتان الضمير تزيد دكتا وحملت معها لجيرين كذا وحيف وشيء وحي حمبارتي النبي حمبارت صلى الله عليه وآله وسلم أنا قد بعداس منغان جيل حوقا ارتقب أنا وضن يعني جيل دور كفولين عرفتها وين كنت انت عارفه جيل دور كيس واح صاران نظام سميان وبال قرى لك سميست يلا دح قال جريبه marka jeel yaa ka xoog badan Soomaaliya xidii tatay dhawrka ka jiri la ilaaha illa Allah jeel wax
geel waxa lagu qaadi karaa hubka diyaaradaha lagu daadiyaa adiga marka maqoriyaha adiga culus kama cusub antaalada waaweyn oo lagu rido diyaaradaha iyo geel lagu qaadan karaa rag askarta Soomaaliya waxa soo yaqaanaan marka geel adoo geel wato yaad meeshaan iyo waxa soo yirnaysa 100 kilomitir maxaa ku wato rartiga dhabarka ka ful waxa gabadha isoo cas sawa dhaqan ay bilhaan jireen wayba waana raganimo gaadiid fiican way فاسرعت الاتانا اتانو ضميرتي بعد دقدقتي حتى قطعت الى u goysay birrag safarki wala ma sadci ma awoodi luxuuqa ka dabatayda laga daba tago shay min al-humur dameeray kamid ah wala ma qadima markay galeen fi diyaarima daaroodi diyaar bani saad weeye deegaanka ciida deganay وكانت waxayna ajdab ardillah ila ardii simida ugu abaarta badan bay dhulka ay degan yihiin كانت غنمهم arig كانت waxay غنمهم arigooda taruux tii soo carawda calay markuu ku soo carawdo شباعا أيضا أمد دركسن ومتلعة الخواصر كلية مذي بوحدة عرف أي لب بوحدة ومتلعة الضروع عند ذي مذي بوحدة أيضا بلا من عان لب بوحدة فكان ولي بدتك وحيدها هي دتك كلت ورياي عياله ورأرج الجاي مشر بنت أبي زيد أرج ما يصدق أرج الله المسيح أرج بايو الدشين ورياي ورأرج مشر عداس أرج صدق جي أرج بارك كرامه وتم أرج الجاريرة أرجع برهان كلا صار نيو ما أرزق عادي أين هذا معنا يدروي ترى معنا يا والوردينا إيش النبي باكسر بحرم واي كعبة محل لو بربري توبيال مركز يسود دولين برودي بيوتين دور 8 حبة محل لو بربري عرضيقة لو قدي ماشي إنه النبي كسر بحر دونايس يوهيد إرهاسات يقول لك وفير سنيو حبشة من توبي يكون أنا دلالة جوار سومالا يكون أحلى فاقته وحكي زويس تقودان كعبة مركز يسود دولين هو ده اللي كسر ويرده maxaa meesha nabi inuu ka soo baxayay hordhacay calaamadu haydbal nimankan Kirishtan Muslim oo qaldamay hayeen in la burburiyo maxaa keenay oo gaalo looga heliyo waxa keenay meesha nabi baa ka soo bixi rab nabi meesha ka soo baxay marka waa in la dahiro xabasho iyo madow iyo Mareykanka lagu markay hadii kale wax kala ka imaanay abeesooyin baa lagu saleeday dil rab iyo waxay isciidin kale ma nabi baa agtiisa la mari kara waa adoon ilaahay dhowrtay weeye فكان وحياين يحلمان كوامالو ويشربان عب وما يحلب من مالين إنسان وقف إنسان قدرة لمن لبعنا ولم يزال كمين الزور لبدي ننكي هويني ديسي يعرفان إن يقرنايان لا إله حق سيك قرنايان زيادة والخير خير حتى اكتملت إلى دم يسرنتي مدة الرضاعة نوق مدى مدة ذي أو مضى ذلك تكت سنتان لما سنة ففضمته ويكجويسي ناسكي نبيجا حليمة حليم بنت أبي ذئب وقد اشتد سوى النبي أتكاضي وقوي حقوبي في هذه الفترة أنا وتنه بقاء النبي في بني سعد بعد رضاع هذا اسمه نجي